السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ بخير. عوده جديده وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الصابلي، هو صابلي اناناس كيجي رائع البنات، صدقوني خطير في المذاق. والطريقه باش كيتصوب هي سهله ومبسطه، وكيكون عليه الاقبال كثيرا اللي ذاقوا كيرجع يصوبوا. نمشي نحضر معكم هاد الصابلي. نبداو بالمقادير. بين قوسين البنات، هاد الصابلي ضروري كيتخدم بالزبده عاديه، هذا هو السر المذاق ديالو، والزنجلان تا هويا. المهم نبداو على بركه الله بالمقادير. عندنا 370 غرام ديال الزبده عاديه، عندنا 50 غرام ديال الزنجلان محمر مطحون، عندنا 160 غرام ديال السنيده، عندنا قبيصه ديال الملحه، وعندنا 5 المعالق ديال المزهر. بالنسبه اللي ما تيبغيوش المزهر تقدروا تعوضوا ب5 المعالق ديال الماء وديروا فيها ساشيه ديال الفاني وتخلطوا وتضيفوا الخليط. وعندنا هنايا الدقيق حسب الخليط، انا دايره 600 غرام. غنشوف الخليط شحال غادي يهز ليا وانا معكم نقول لكم شحال. نبداو على بركه الله في الطريقه. بالنسبه للطريقه كما قلت لكم غناخذوا الزبده، يعني تكون واخده درجه حراره المطبخ كما كتشوفوا، راه ما فيش البيض كما قلت لكم، ما فيش الزيت. هاد الصابلي كيجي مرمل. نديرو قبيصه الملحه، غنضيفو سنيده، ونخدمو الزبده مع سنيده حتى تولي بوماد. غنضيفو 5 المعالق ديال المزهر، وغنضيفو الزنجلان، جربوا البنات الزنجلان كيلذذ الصابلي بواحد الشكل خطير. جربوه وردوا لي الخبر في التعاليق. هنا كما كتشوفوا الزبده ولات بوماد. في هذه الحاله غنبداو نضيفوا الدقيق، يعني الدقيق خاص يكون مغربل. صافي كنبداو نجمعوا بهذا الشكل، يعني ما كنخدموش دابا الزبده، فقط كنجمعوها. شوفوا باقا كتلصق، يعني باقي خاصها الدقيق. هادو من اسهل لي صابلي، هو هاد الصابلي ديال الاناناس غيجيكم ساهل. هذا دغيا تنوضوا تصوبوا ان شاء الله. بهاد المرحله غنبداو نجمعوا الخليط. نتوما تقدروا ديروا القصريه، انا معكازه كندير الزلافه دغيا. فقط هي تجمعت لي العجين كما كتشوفوا. نزيد شويه ديال الدقيق باش غنجمع. كما كتشوفوا العجين هيا جمعت ليا. المهم غادي نعبر الدقيق اللي بقى ليا ونقول لكم شحال. شويه دقيق، خاص يدك من باش تعرفي ان العجين يعني خدا الدقيق ديالها الكافي، يعني كتوضعي يديك خاص يدك تكون ناشفه باش تكونش العجين كتلصق. هنا بعد ما جمعت ليا العجين كما كتشوفوا ها الشكل ديالها، غنديروها في بلاستيك غذائي وندخلوها الثلاجه تقريبا. غنخليها ساعه المكانه انا. ولا كنتو البنات مشغولين ولا هادي تقدروا تخليوها تبات، لان ما فيهاش لا خميره لا والو. نبسط بهذا الشكل صافي ندخلها في الثلاجه. بالنسبه للدقيق هزيت لي تقريبا 320 غرام. هاد الدقيق اللي بقى لي من 600 غرام عبرته لقيت فيه 272، يعني هزات لي 320 تقريبا على حسب تاني، وكيبقى على حسب النوع ديال الدقيق. هنا كما كتشوفوا العجين بعد ما خرجت من الثلاجه انا درتها زعما في الفريغو باش دغيا تجمع ليا ونسيت. معليش هي غادي تطلق في يديا. هنا اما كتاخذوا بلاستيك، يعني تسرحوها ما بين جوج بلاستيكات. ما كانش عندكم بلاستيك كديروا بابي كويسون كتقطعوا على جوج وغادي نخدموا به. نحاول نبسطها بيدي باش كتاخذ ديك السخونيه ديال ايديا وكتطلق شويه. هي قد ما كانت فاتحه وبارده من الاحسن باش حتى لا فورم ديال الصابلي يجيكم مزيان. نحطو المدلك الوسط العجين صافي. كنجيبو عندنا المدلك. دابا كاينه واحد البيضه كما كتشوفوا. نمشي نجيب نشوف المرشم اللي غادي نخدم به. بالنسبه للمرشم اللي غنخدم به هو هذا 50 مشنب من الجناب. تقدروا يعني المرشم تيبقى لكم اختيار، تقدروا تخدموا بالكاري
المهم انا غنخدم بها الدائري، نقطع بهذا الشكل هذا. شوف البنات ملي كتكون العجين بارده مزيان كتبقى محافظه على لا فورم ديالها، كتجينا ساهله اننا نحيدوها من الماشون. حاولوا هذا العجين تكون شويه غليظه لاننا ما غاديش نلصقوا وحده مع وحده، فقط غنكتفي غير بوحده. هاد العجينه اللي كتشيط لينا كنديرها هاد الشكل، كندلفوهاش فقط كنجمعوها على هاد الشكل صافي ونعاودو نسرحوها. تعاود كنبسطو بيدينا باش تجينا مقاشه. ملي كتبقى الكميه قليله كنزيدو على العجين. المهم بالنسبه للفرن، يعني الفران كتعرفوا الصابلي تيبغي النار مهيله، الفران يكون سخون وتنقصوا عليه العافيه. بالنسبه اللي عندو الضوء الفران ديال الضوء 160 درجه، بالنسبه اللي عندو الفران الغاز يعني النار تكون مهيله. وما تنهبطوش انا الصابلي الفوق، عفوا ما تنطلعوش دائما التعبير يخونني. بالنسبه للصابلي انا ما تنهبطوش تحت، فقط كنخليه الفوق وميم طو كيطيب وكياخذ هذاك اللون البني كيتحمر مزيان وتيبقى كروكون. واخا كيطول مثلا مده طويله كيبقى كروكون. يلا البنات انا ان شاء الله غادي نكمل العجين ونتلاقى. بالنسبه للزيت ديال هاد الصابلي اناناس غنحتاجو اناناس مجفف. عندنا هنا اللوز كونكاسي، تقدروا ديروا حتى كاوكاو كونكاسي. عندنا هنا روح ديال الاناناس، وعندنا هنا الكليكوز والناباج. نمشيو للطريقه. بالنسبه كما قلت لكم الطريقه غناخذوا نص كاس ديال الناباج، يعني انا وريتكم دابا بالضبط. كنا كنعرفوا نخدموا بكاس العنبه، انا خديت نص كاس ديال الناباج وغنزيد عليه 2 معالق ديال الكليكوز. دائما الكليكوز كنستعملوا يدينا كنديروا في الماء باش كتجينا كيتحيد لنا الكليكوز بطريقه سهله. المعلقه الاولى، نزيدوا المعلقه الثانيه، دائما يدينا في الماء باش كنحيدوا الكليكوز هكا يلصق هوايه. صافي غندير هادشي فوق البوطه حتى يوصل درجه الغليان وانا معاكم. هنا كما كتشوفوا بعد ما وصل ليا الكليكوز والناباج درجه الغليان، ضروري كيدير لكم كشكوشه فوق البوطه. خارج النار غنضيفوا روح ديال الاناناس. حاولوا ما تكتروش لانه مجهد، لكن البنات صدقوني ما داق ولا اروع. كوني على يقين اللي داق عندك هاد الصابلي غادي يدفع الكوموند. غنخليو هاد الكليكوز والناباج يبرد ونتلاقاو. الخليط بعد ما برد كما كتشوفوا راه كيتقال. هنا الصابلي ديالنا ها هو ما كيدي فورما ما والو، فقط البنات ملاحظه بين قوسين اون فوا كتدخلوا ملي كتدخلوا الصابلي الفرن غيبدا يتنفخ لكم شويه. الا تنفخ حاولوا تهبطوا بيديكم. هما كما كتشوفوا كيجي بلاطه من هنا ومزيان تحمر. قد ما حمرتو مزيان كيجي كروكون. غادي ندهنوا دابا الخليط ديال الناباج والكليكوز. الصابلي راه ساهل البنات ولكن راه كيجي خطير. صافي ونفندوه في اللوز كونكاسي. العمليه كما كتشوفوا راه ساهله. وحاولوا تاخذوا حتى هذا اللون كونكاسي اللوز كونكاسي. المهم خليها على الله وصافي. اللوز كونكاسي رقيق. كنبغيو نهضروا باللغه العربيه كنتلفوا كلشي. يلا البنات نتمنى ان شاء الله انني نلقى في لي كومونطير ديالكم انكم جربتوا هذا الصابلي وجاكم رائع. يلا نتوما معايا حتى نكمل التفنات ديال هذا الصابلي باللوز ونتلاقاو. هنا كما كتشوفوا انا راه ديجا زينت الحلوه ديالي. كندير نقطه ديال الشوكولاط ابيض الوسط وفوقها طيب صغير ديال الاناناس بعد ما قطعناه. نجي الوسط كنصب الشوكولاط بهذا الشكل هذا بالطيب ديال الاناناس نحطو الوسط كيجي الشكل ديالو زوين. كاين راه تقول لي ممكن نديرو الشوكولاط ابيض عفوا الشوكولاط اسود عوض البيض، ولكن البيض كيعطي المنظر اكثر من الكحل.
كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال صابلي اناناس، كيجي رائع البنات، رائع رائع. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه، ولا عجبكم بارطاجيو مع العائله والاحباب والاصدقاء ديالكم. وبالنسبه للناس الجدد ما تنسوناش بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وبالصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.